لكم مغمضين. حريشات زوينين بزاف وما فيهمش بزاف د المقادير وساهلين. هانتوما كيف كيجيو مشققين بحال الشكل د غريبة. هانتوما المقادير سهلة. عندي نص كيلو ديال السميده رقيقه، عندي شوية ديال السميده غليظة، معلقه كبيرة ديال النافع ومليحه يعني نص معلقه صغيرة، معلقه كبيرة ونص سنيده، كاس صغير زيت مع مرش، كاس صغير زبدة مذوبه مع مرش، خنيشه وحده ديال الخميره د الحلويات، 7 ولا 8 غرام ماشي مشكل، معلقه صغيرة ديال خميره حبيبات ديال الخبز، وعندي جوج كيسان د اللبن. بهذا الكاس هذا نعبرو جوج كيسان.